بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم يوم يجمع الله رسله ما جاءكم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب إذ قال الله يا جبل قد نذكر نعمتي عليك وعلى والديك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس بالمهد وكهلا وإذ علمتك الذين ظلموا والتوراة والإنجيل وإذ تأخذ من عبدك فليأتك فليأتني فتأخذ منها فتكون خيرا وتبلغ الأطفال بإذني وتخرج الموتى بإذني وإذ تقفت بني إسرائيل أنت إذ بالذين وقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بالله ورسوله قالوا آمنا واشهد أننا مسلمون إذ قال الحواريون لا عيسى بن مريم يستغيث ربك أينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله شكر الله الذي لا إله إلا هو ونعمته إليه شكر الله الذي لا إله إلا هو ونعمته إليه شكر الله الذي لا إله إلا هو ونعمته إليه شكر الله الذي لا إله إلا هو ونعمته إليه